صحة شريبتك يا بان. يعطيك الصحة بريوشة. هيا نعملوا مشية وجيه في حومة، فكرة باهية نهضموا الماكلة. شوف راجل مسكين. هيا نشوفوا شبيه. شبيك عمي؟ لا بس. عاونوني، ما كليت حتى شاي. لازم نمشيو نجيبوا له حاجة ياكلها. ايه نمشيو لحانوت الحلويات محلول توا. عمي بقداش الحلويات؟ 10 دنانير. ما عنديش 10 دنانير. عمي نجمو نخدمو عندك؟ ايه ولدي، ادخلوا اخدموا تو نخلصكم. باي، هيا نبداو باش نفرحوا عمي الراجل ونعطيو الماكلة. ايه باش يفرح برشا. تعبنا برشا، يلزم نكملوا ونغسلوا معون. ايه ما ثماش حل، لازم نعاونوا الراجل. قريب نكملوا. ايه الحمد لله. صحيتو. الله يبارك فيك عمي. يعطيك الصحة برشا. هذا خلصكم. الله يبارك فيك عمي. يعطيك الصحة. عمي هانا جبنا لك الماكلة وفلوس. ربي يخليكم، عايش ولدي. شكرا على المشاهدة يا أصدقاء، وكان عجبكم يوميات باريوشا وبان في رمضان ما تنساوش تعملوا لايك ومتابعة، وكان تحبوا نواصلوا في الحكاية اكتبوا لنا في التعليقات.